السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب المرحلة الثانية قسم اللغة الإنجليزية دراسة مسائية، نرحب بكم يا جماعة ترحيب. رمضان كريم عليكم إن شاء الله، تقبل الطاعات وأعمالكم هذا الشهر الفضيل. اليوم عندنا unit جديد new unit which is unit 8. Let's celebrate يعني معناتها يحتفل. Let's celebrate. مثل ما تشوفون من الصورة قدامكم we have what we call holidays and festivals. holiday العطلة تعرفوا festivals هي المهرجانات الوطنية، المهرجانات الشعبية اسمها festivals. In each country they have what are called their own festival or holiday. For example, if you look at China, they have what are called January, February in a year. They celebrate their lunar year، يحتفلون بالسنة القمرية. lunar year هي السنة القمرية الخاصة بالتشاينيز، وعادة يكون شهر نهاية الشهر الأول أو الثاني. وتكون بها يعني تخللها بعض الأعمال النارية والصن لاين دانسز، الرقصات يعني هذا الصورة قدامكم شخص يلبس ملابس تشبه بالأسد ويعمل بعض الأعمال الرقصات. Australia for example in January 26 استراليين عادة يدخلون في بعض يعني المهرجان أو بعض الأعمال الوطنية يحتفلون بها. مثل ما تشوفون بالصورة هنا هاي سيدني they celebrate their national day أو اليوم الوطني الخاص به. فكل دولة عندها certain festival يوم محدد يحتفلون به، كان يكون مثل اليوم الوطني مثل أو اليوم الخاص بعيد الجيش أو إلى آخره. عندنا هنا بالword power عندنا collocations. الcollocations هن الكلمات اللي عادة يستخدمن جنسوية نسميه. كل كلمة تستخدم مع كلمة ثانية وتستخدم يعني باستمرار، احنا نسميها collocations. فهنا عندكم مثل تمرين بسيط إنه which word or phrase is not usually paired with each verb. عندنا على جهة اليسار عندنا 9 أفعال اللي هي eat, give, go to, have, play. هي من الأسماء اللي ما تجي مثلا مع كلمة eat. هو حال أول نقطة اللي هي juice، يعني ممكن أقول eat candy تجي مع فعل eat، أقول eat candy eat rice cakes، لكن ما أقول eat juice ما يصير. فذلك هي كاتبكم not paired اللي ما تتزاوج معها ما تجي معها بالاستخدام. مثال عندنا مثلا أقول give presents I give candy but I cannot say give relatives. I say go to a party, go to a wedding, but I cannot say go to decorations. مثال الخامس مثلا I can say play games, play music, but I cannot say for example play money. I can say send cards, send flowers, but not send a party. I say visit relatives أزور الأقارب، visit friends أصدقاء، لكن I cannot say visit food. النقطة الأخيرة مثلا wear new clothes, wear traditional clothes but not celebration. هذا اللي يقصد بالcollocation، إنه بعض الأفعال أو الأسماء تجي سوية، كل كلمتين سوية أو 3 سوية ذني عادة يستخدمون، فهو طالب الكلمات اللي ما تجي سوية. اللي بعدها perspective special days. عندنا هنا مثل ما تشوفون بالصورة let's say we have when on the right we have certain definitions and on the left we have certain pictures. You do some kind of matching. يعني عندك صور بالجهة اليسار وبعض التعاريف اللي موجودة بالجهة اليمين وتطابق الصورة مع الكلام. النقطة الأولى my favorite holiday is Thanksgiving. يعني Thanksgiving هو عيد الشكر، عادة موجود in the North Americans. Today when North Americans celebrate the harvest. شو يسوون بعيد الشكر؟ The whole family gets together at our house and I always cook a large turkey. إنه العائلة تجتمع في بيت معين ويطبخون الدجاج اللي هو التركي. فأي صورة من عندها مثل هاي الصورة رقم B، حرف B اللي هي موجودة معكم تركي. اللي بعدها اللي هو النقطة الثانية February 14 الرابع 14/2 is a day when people give cards and presents to the ones they love.
14/2 هو اليوم اللي الناس تتبادل فيه الكارتات والهدايا للأشخاص اللي يحبوهم. I'm really looking forward to Valentine's Day اللي هو عادة يسموه Valentine's Day. I already اللي معروف هو بعيد الحب. I already have a gift for my friend اللي هي صورة C. النقطة الثالثة New Year's Eve is a night when I have fun with my friends. New Year's Eve اللي هي يقصد بها عيد رأس السنة، يعني رأس السنة. as a night هي الليلة اللي احنا نستمتع بها مع الأصدقاء. We usually have a big party and we stay up all night. عادة ما نبقى سهرانين الليلة النهار الليل كله and then go for breakfast in the morning. نحن راح نبدي بالنقطة اللي بعدها هي grammar focus relative clauses of time. relative clauses of time احنا عادة relative clauses عندنا أكثر من استخدام، بس هنا أنا أعطيكم فقط اللي تخص التايم اللي هي الوقت. يعني العبارة relative clause of time. We have relative clause of place, we have relative clause of, for example, a person and so on. فعندنا هواي relative clauses. relative clauses على حسب ما هو عندكم of time هي كل عبارة نستخدم. انتوا عادة تعرفون الأدوات الوين والهاو والوات والوير، أنا نستخدمها من عندي أريد أستفهم سؤال، أريد أسوي سؤال. الاستخدام الثاني هي الوين والهاو ضمن الكلمات اللي نستخدمهم بالأدوات الأسئلة. أقدر أستخدمهم بأن أسوي تعبير اللي هو تعبير relative clauses. أسوي مثلكم فقط وين اللي هي تدل على الوقت. مثل ما أنا أستخدم وين هاي الأداة من أريد أسأل على الوقت، مثلا قلت when is the exam، يعني شو وقت راح يكون الامتحان. أقدر نفس هاي الوين أستخدمها بالريلاتيف كلوز على ما تدل لي على الوقت. هسه مثال عندكم نعطيكم Thanksgiving is a day، عيد الشكر هو اليوم when we celebrate the harvest. تشوفون هسه هذا بالأسود بالبولد، يعني دي يشير وين هنا أداة هو اللي يشير للي قبل. عادة الأداة اللي هي وين أو how أو where تجي تشير للاسم اللي قبلها، تجي للاسم اللي تشير للاسم اللي قبلها. فهنا وين تشير إلى الكلمة day اللي هو هنا الداي تدل على وقت period certain period اللي بعدها. مثلا February 14 is a day when people give cards to the ones they love. 14/2 هو اليوم اللي يعني الناس تتبادل هدايا للأشخاص اللي يحبهم. فهنا وين شوفوا هاي وين تدل عادة تشير للاسم اللي يسبقها، اللي هنا هو the day، اللي هنا بالمثال الثالث a night هنا بالأسود. فعادة وين أستخدمها من أنا أريد أشير إلى وقت. New Year's Eve is a night when I have fun with my friends. فهنا تشير يعني تشير إلى الاسم اللي قبلها، ما يشير للاسم اللي بعدها. هاي كأنما اللي بعدها تكملة. طبعا راح أحاول إنه أعطيكم يعني بشكل تفصيلي relative clauses. relative clauses بشكل عام احنا عندنا اثنين نوعين relative clauses. We have two types of relative clauses. We have defining relative clauses and we have non-defining relative clauses. هاي بشكل عام التحديدات، ما راح يعني هذا الشيء خارج المادة. يعني عندنا نوعين بالrelative clauses. اكو relative clauses تكون بيسموها defining. ليش يسميها defining؟ لأن هي تعطي المعلومات الأساسية اللي يحتاجها السبيكر to give essential information about someone or something, information that we needed in order to understand what or who is being referred to. هاي أساسية رئيسية لازم أنا أحتاجها اللي هي defining relative clauses. راح ناخذ أمثلة ونشوفها. We can use relative clauses to join. غرض relative clauses تشوفون حتى أخذنا قبل شوي بالمثال إنه أنا أربط جملتين. بدل ما أنا مرات أربط جملتين من خلال punctuation، مرات أربط جملتين من خلال أدوات الآن والفور والسو، ومرات أربط جملتين عن طريق relative clauses. فهنا أنا غرض relative clauses عادة أستخدمها من أربط لي جملتين وأسويها جملة واحدة. give more أعطيني الجملتين وأسويها جملة واحدة. يعني أعطيك أنا مثلا بالامتحان أعطيك جملتين وأقول لك اربط لي من خلال relative clauses. فأنت تعرف هذا اللي أريد يعني تربط. هاي تدل على الوقت، تدل على البليس، تدل على مثلا على الشخص. راح نشوف هسه بعد أمثلة. We use relative clauses
to give additional information about something without starting another sentence by combining يعني بدمج جملتين sentences two sentences with a relative clause. Your text becomes more fluent and you can avoid repeating certain words. راح نشوف احنا راح نعطي عندنا أمثلة مثال عندكم هسه هذا شوف جملتين. I bought a new car أنا اشتريت سيارة جديدة مثال بسيط. والجهة الثانية it's very fast. اعتبر انه هذا يعني جملتين أعطيتك إياها بالامتحان وقلت لك اربط لي هاي بالrelative clauses. فشو تصير؟ راح تربط لي إياها بدل ما تخلي لي تسوي ليها جملتين راح تسوي ليها جملة واحدة من خلال شنو أداة الربط هو relative clause. شو تصير؟ I bought a new car تنزل نفس الجملة الأولى that is very fast. that is very fast. صار هنا لأنه أنا نزلت الجملة الأولى ونزلت أداة الربط. طبعا أداة الربط حسب اللي أداة هنا أنا استخدمت مثلا that لين هو يدل على شيء هو هنا car I use that وذات حتى تستخدم اسم الأشخاص مرات بعض الأحيان that بدل ما أقول أكرر it شلت it والضمير خليتها باعتبار هي relative clause يتعوض عن second subject so that is very fast. She has a son for example her son is a doctor. هي عندها ابن وهذا الابن هو دكتور. بدل ما أنا أقول هاي العبارتين she has a son وأوقف وأقول هي her son is a doctor أربطها بجملة واحدة تصير she has a son who is a doctor. who is a doctor. هنا صار نزلنا الجملة الأولى she has a son وخليت الأداة اللي relative clause هنا اللي تدل على الشخص اللي هي هو بدل ما أقول her son is a doctor هذا انشال السبجكت her son تعوضت عنه بشنو؟ خليت تعوض عنه هو is a doctor وخلي full stop. فنستنتج من انه احنا انا عندي جملتين هاي الجملتين بدل ما اسويها احكيها يعني كل جملة واحد اسويها جملة واحدة واربطها من خلال الاداة اللي هي relative clause اما تكون that who when الى اخره. عندكم هسه مثلا هنا شوف هسه هذا مثال اللي يدل على المكان. نجف is a sacred place. مدينة النجف هي مدينة مقدسة and it's a place of holy shrines. it's a place of holy shrines. هي مدينة تحوي كثير من الأماكن المقدسة. فش أقول نجف is a sacred place comma which is a place of holy shrines which is a place of holy shrines. طبعا هذا النوع هسه بعدين راح نشرح لكم يعني ليش خليت comma وليش استخدمت which. احنا عندنا نوعين من الديفاينر كلوز عندنا ديفاينر كلوزز and non defining clauses. راح نشوف هنا على الأمثلة. احنا عندنا نوعين من relative clauses. الطلاب هذا قلت لكم ترى يعني ما موجود بالكتاب فأنا هسه أنا دا أشرحه يعني دا أوضح لكم بشكل أكثر أوضح. احنا عندنا نوعين عندنا restrictive أو يسموها defining relative clauses وعندنا non-restrictive or non-defining relative clauses. يعني تقول لي restrictive وتقول لي defining relative clauses صحيحة non-restrictive or non-defining relative clauses هم صحيحة.